اول شيء صلوا على محمد وال محمد. على محمد وآل محمد. ربعنا. ليه رباطه؟ ليه رباطه؟ لا لا لا، امشي رباطه. انا والله العظيم اختار يا ما شيلون رباط، ورباط الكابتن عمار، رباط عمار. وياك، روح بعد، روح زوده. راح الصعد وياه. قال سمعت الخبر؟ الله شاهد انا ما ادري. قلت، قال شنو؟ قال امريكا طقت سوريا، قالوا مو من صالح العراق. قلت له شلون؟ قال مو من صالح العراق. قلت له فهمني سيد حسن. قال راح الدواعش يتجمعون كلهم. الله اكبر. وبشار الاسد يطيح. سولف هذا السالفه الرجال، هو مو بعد السيد اللي افتهم. يسمع وان شاء الله إيه. القرارات تنتهي. قال لا لي يجمعون يهجمون على العراق وسيده زينب يمحونها من الخارطه. هذا راح امالك. ايه. انا مو شاعر، تدرون بيا سيد حسن، بس انا الي لك رغبه فيه. هاجمني هاجمني، انا زينب وصبري. رباطها بالعباس لي. سيد حسن بالعباس شلون؟ انا بخدمته، انا بخدمته. شيلوا على سووا سووا سووا. بس مالها جيش من العراق مطلوبه. إيه. انت ما حافظ. لا حافظ. لا حوش ما صلاح. هاجمني هاجمني، انا زينب وصبري. هاجمني هاجمني، وجمر نار المصايب. هاجمني ثلاثة من ثلاثة، هاجمن زمان وكربلاء وعملات أمية. الله الله. إذا صارت كلافة وصار مر الريج، مر الريج. والله وسيت على الهوسة، الولد بعد ما نازل مني ماجد. قلت له إذا صارت كلافة وصار مر الريج، بس أشرع علينا نفزع بأول هيج. سيدة زينب بس اشرع علينا نفزع بأول هيج، بأول هيج. عليك اليوم نركض ركضة طويريج، عليك اليوم نركض ركضة. يا حسين اختك ما نطيع، يا حسين اختك ما نطيع. يا جرح بعرض جرف الصخر عرضوك، حكيت وما رجل فد يوم. واذا ذباح اخوتنا معرضك، دذبحه وقوم حط ايدك بدي. مثل سبي الحياية علي يسبون الدواعش وبعد وحسين عتهم نية هم النوب يسبون مرة ثانية بسكنة ورقية. ترى بهذا الوقت طار الجفن مكروه، ترى بهذا الوقت طار الجفن مكروه. حالات الزلمة كون بالعلم يلف، والقال لكم نيت مجاهد ويا حسين قل له لا تكذب رجع يوم الطف. ترى بهذا الوقت طار الجفن مكروه، حالات الزلمة كون بالعلم يلف، والقال لكم نيت مجاهد ويا حسين قل له لا تكذب رجع يوم الطف. كل من ساحته وكل من بيومه يموت، وبهذه الحرب كل رجل يتحلف. صار صياح بيها والمصيد فات، مو عركة عشاير حتى تتطرف. صار صياح بيها والمصيد فات، مو عركة عشاير حتى تتطرف. الطف يا اخت الطف، وبالشام نعيد. الطف يا اخت الطف، بالشام نعيد. الطف بالشام نعيد. الطف يا اخت الطف، بالشام نعيد. الطف يا اخت الطف، بالشام نعيد. هاي الهوسه انا مهوسها وطلبوها من الجماعه، ورباطها تو سمعت حكايه واريد اربط عليها. لا لا اسمعني، حكايه شويده. جيش من العراق. حلو حزم ويعبر. اي وانت مذكرني بيه. حلو حلو. جيش من العراق محزم ويعبر، نريد العرك ملقى ما نحب نغدر. برض الشام تدري نغيم ونمطر، نكع زمرة يزيد ونكع جيش الحر. وببلا من هد لو هدينا، ببلا من هد هدينا، ببلا من هد. تطب الارض العمارة احترم كل قانون، اسباع رجالها وعالماوي ينفطمون، هذول اهل العمارة الموش منها ودون، واهلهم بالمعارك سجلوا تاريخ، ويحق كل العمارة بهاي يفتخرون. الصد يا اهل الصد بالموصل ردنا، الصد يا اهل الصد بالموصل ردنا، وبالموصل ردنا الصد يا اهل الصد بالموصل ردنا الصد يا اهل الصد بالموصل ردنا الصد يا اهل. تريد أن ترى المزيد من الفيديوهات على قناتنا؟ نحن نساعدك على ذلك. اضغط على أيقونة الجرس، ستكون على يقين أن كل الأصدقاء هنا، ومن ثم ستحصل على إشعارات بالإصدارات الجديدة. للمزيد اشترك في قناتنا لمشاهدة كل ما هو جديد وممتع.